هذول الأطباء بمواقع التواصل، خصوصا اللي ينشرون بمواقع التواصل الاجتماعي، هذول إذا تظل تمشي يعني بحكيهم يخلونك تأيس من الحياة، لأن حكيهم متضارب. يعني واحد مثلا يقول لك اترك السكريات لا تاكلهن، يطلع لك واحد ثاني يقول لك لا السكريات مفيدة اكلهن، ويعني يخلونك ما تعرف شو تسوي. ومو بس هاي المشكلة، شنو؟ انه هم نفسهم ما ملتزمين بالنصائح اللي ينطوها للناس. هذا واحد من اصدقائنا يسولف يقول بعد الاطباء دائما ينصحون انه قلل من اللحوم الحمراء وما ادري شنو. يقول عندي اصدقائي اطباء، يقول عزمتهم بالبيت الذبيحة الزينة خالي، يقول هم لحسوا لك المواعين لحس، وحتى حبه تمن ما خلوا، شاوين اللحوم الحمراء والمدري شنو. ف خويا اكل من كل شيء، اكل شوية، خلي اكلك معتدل، وفي مال لا في مال لا، احسن لك من هاي الهوسه، ترى يسودنونك وداعتك، مو تقول ترى قلت لك اني وداعت هاي الباقله الزينة. يوم خالي تشريب باقله. سهمكم العافية.